سلام الحباب، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ في امان الله. كنتمنى تكونوا هانيين مفيكين، لاباس عليكم، ناشطين ماشطين. جيت غنعطيكم الراي ديالي في هاد الزوبعه اللي نايضه دابا ديال حق الراجل ياخذ الصاير ديال الاولاد الى المراة طلبت الطلاق. سمعوني مزيان الخوت، وسمعوني مزيان، والعيالات بلا ما يدخلوا عندي بشي عقيصات يبداو يحكروا معايا وكذا، ما يدخلوش عاوتاني شي رجاله اللي اصلا ما مزوجين، ما عندهم ولاد، ما عندهم حتى حاجه، ويدخلوا مع الخط باغيين غير يعطيو الراي ديالهم. خاصكم تعرفوا شنو واقع دابا. راه المشكل اللي واقع دابا راه العيالات ولاو كيتزوجوا على اساس عندهم projet. راه باغا كدوز، غير كتقول لك احكا ندوز الفريضة ونولد واحد وليد ولا جوج، نبدا نشد الصير من عند الراجل، صافي ونخرج ندبر على راسي ونخرج نخدم وندير ونفعل ونترك. راه المراة ما بقاش عندها واحد العقليه، وانا لا اعمم، بلا ما تبقاو تقولوا لي راه ماشي كلشي، حنا عارفين ماشي كلشي، تعميم من لغة الجهلاء. راه كاينه بنت الناس اللي كتصبر معاك على الحال الحارة والحلوه، راه تضرب معاك غير الخبز والزبده واتاي وال confiture وتخرج وتقول لهم راني ضاربه الدجاج المحمر، كتبان لك شبعانه وهكا الوجه يشقشق بالنور. راه ما كنهضروش، كاين بنات العيالات وبنات الرجال الحرات، وكاينين دوك الحايلات اللي باغيين كيسحاب ليهم الراجل اللي تزوجوا به صافي راه خاصهم يدخلوا واحد القوقعة ويعصروا فيه الزيت، يخشيوه في قرعه الزيت ويسدوا عليه. شوف الاخوان، هذا القرار جا باش يقلصوا من مدونة الاسرة والطلاق والزمار والشقاق، وحتى غير الطلاق ولاو فيه بزاف الموديلات. ملي كتمشي تسول على الطلاق كتلقى فيه بزاف الموديلات، ولاو حافظين وسبحان الله العظيم. كتلقاها بنت 18 عام، 19 عام، تحفيك حافظه شنو من طلاق واش من الموديل بغات وشنو شنو هما التبعات ديالو وشنو غتشد وشنو ما غتشد. تولي عارفه حتى شحال ديال الحبس غيضرب راجلها الا ما عطاش الصير. شوفوا الاخوان، هادشي الا دار باش العيالات يجمعوا راسهم. حنا جدودنا بكري ووالدينا راه ما كانوش كيطلقوا، الجدود راه ما كانوش كيطلقوا. المراة راه كانت كتخرج مرة في السيمانه، كتجيب التقه ديال التسويقه ديال نهار الخميس ولا الحد، شو السوق نهار شحال كان عندهم، كتجيب القفه وكتجيب اللحم وكتقدى لولادها. والراجل الا كان مدبر عليها شوية كيمشي يشري لها واحد اللويزه ولا واحد الخويتم ديال الداب في السوق الا كان مدبر الحالة. زازلوز الدنيا، الحياة السعيده، والدار عامرة واللمه والعدوزه كتكون بقى في بلاصتها والنسيبه في بلاصتها والمراة في بلاصتها والراجل سيد الهيبة في دارو. هذا ما بقاش الاخوان، دابا ما بقاش. دابا ولينا كلنا كنلعبوا، ولينا كلنا كنرقعوا. المراة كتاخذ الراجل، خاصها تاخذ الراجل بلا حباب، بلا حباب، بلا هلو، بلا حبابو. هي باغا غير حبابها ودارهم وعائلتها. الراجل كيتقطع مع قبيلو، ظالم ولا مظلوم، بزاف بزاف. شوف ولا عندنا تشنجات بزاف. وشوف نقول لكم واحد القضيه، راه ماشي من الراجل 90%، راه من العيالات. انا مرة كنقول لكم سم العيالات راه قاطع، وكاينه اللي كتجيبو معاها من دارهم. هداك الشيء كيتولد من جد لجد، من جده لجده. جداها عندها مع عدوستها ومع مشاكل مع راجلها ومع الراجل، وكتمشي هي عاوتاني غادا فيه، هي غادا بواحد الحقد ديال فين اصلا من دارهم، ما فاش فهمتيني، وكتجي كتفرغوا في هذاك ولد الناس. راه ماشي كاع الرجال خايبين وماشي كاع العيالات خايبين، كاينين الرجال المزيانين. وواحد القضية غنصح بها الدريات، الا كنتي تاكلي العصا قبل من الخطبه، نهار تزوجي يعطيك العصا ما تشكيش. الا كان الراجل بخيل معاك من الاول، بلا ما تزوجي عاد تشكاي من البخل. راه كلشي كيبان لك نهار الاول، نهار الاول من ايام الخطبة والهضره كيبان لك الراجل الكريم من الراجل القبيح من الراجل، كيبان لك كلشي على ورقة بيضاء. ماشي حتى تزوجي وتولي تعاني انت ودوك الولاد وتعاني مع داركم وتعاني مع تفرغي فيه مشاكل وتولي بقبايلو هما يخلصوا عليك انت لا شيء. اللي كتفكر بهاد العقلية راها اصلا zéro، لا شيء. سمعتونا الاخوان؟ واللي خدامه وكتنوض من السترويه وكتجي حتى نص الليل تعاوني مع راجلك، الراجل راه ماشي كي قالوا الراجل كي الفاس فين ما مشى يحفر. الا كان الراجل كي الفاس كوني انتي حصاد ودراس. السلام عليكم.